إن الله وملائكته يصلون على النبي. ورحمة الله تعالى وبركاته. في التمرين الثالث اللي هو الأعداد العقدية. الأعداد العقدية داونا هذا العام باش دائما بالمعادلة من الدرجة الثانية، والمعادلة من الدرجة الثانية دائما تعرف شحال كدير دالتا دائما كتلقاه شنو؟ كتلقاه سالب، لأن عندك أعداد حقيقية. الأعداد الحقيقية فاش في المعادلة من الدرجة الثانية دالتا كنلقاه سالب. فاش كنلقاه سالب إذا المعادلة تقبل حلين مترافقين، يعني واحد كيكون فيه في العدد التخيلي موجب، واحد كيكون في العدد التخيلي سالب. زائد ان كيساوي موان بي موان اي جذر مربع موان دالتا مقسوم على جوج ان، اللي كيعطيني جذر 3 لأن بي كيساوي ناقص جذر مربع 3 ناقص اي جذر مربع 1 مقسوم على جوج، اللي كيعطيني جذر مربع 3 ناقص اي مقسوم على جوج. اما في الحد الثاني زائد 2 كيساوي زائد 1 بار اللي كيساوي جذر مربع 3 زائد اي مقسوم على جوج. واحد الاشاره، دائما فاش حلول المعادله من الدرجه الثانيه ضروري كيعطيك حل من هذه الحلول. فاش في التمرين اللي وراه ضروري اما كيعطيك حل واحد ولا كيعطيهم دوك جوج. في السؤال الثاني قال لك نعتبر الاعداد العقديه ا يساوي الاكسبونسيال ديال اي على 6 و بي كيساوي 3 على 2 زائد اي جذر مربع 3 على 2. قال لك اكتب ا على الشكل الجبري. يعني فاش كيقول لك اكتب ا على الشكل الجبري يعني هنا عطينا الشكل المثلثي ولكن بالترميز اوسي. الشكل المثلثي دائما رد البال اللي نضرب في الاكسبونسيال هو المعيار. المعيار هنا شحال؟ 1 والزاويه هي بي على 6. يعني ا كيساوي الاكسبونسيال ديال اي بي على 6 اللي كيساوي هي كونسينوس بي على 6 زائد اي سينوس بي على 6. نعلم ان كوس بي على 6 كيساوي جذر 3 على 2 زائد اي او سينوس بي على 6 هي 1 على 2. اذا كيساوي جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 اي. قلنا 100% كيعطيك حل. هذا الحل هو تعطى في السؤال ديال اش ديال حلول المعادله. دائما كيكون عندك حل من الحلول اللي كيكون عندك في المعادله الدرجه الثانيه. الا ما لقيتيهمش 100% عندك شي خطا. بالنسبه للسؤال الاول حلول المعادله الدرجه الثانيه، بالنسبه للسؤال الثاني اكتب على الشكل الجبري. في السؤال الثالث قال لك تحقق من ان فين ما كيقول لك تحقق من ان 100% عنده هذا السؤال عنده واحد الهدف، وهذا الهدف كيجي مورا الاسئله ولا مورا الاسئله اللي غيجي ضروري غتخدم فيه. اش قال لك؟ تحقق من ان ا بار فوا بي كيساوي جذر مربع 3. ا بار بي ا بار شنو يعني ا بار؟ هو المرافق ديال ا. يعني اش عندنا؟ ا بار هو 1 على جذر 3 على 2 ناقص 1 على 2 اي. علاش؟ لان ا بار عندي جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 اي. ا بار كتمشي كتغير غير اللي مضروب فيه. الا كان زائد كيولي ناقص، الا كان ناقص كيولي زائد. عامل بي شحال عندنا؟ بي عامل هو 3 على 2 زائد اي جذر 3 على 2 وكتنشر عادي. يعني جذر 3 على 2 في 3 على 2 هي 3 جذر مربع 3 على 4. جذر 3 على 2 فوا هي 3 زائد 3 على 4 اي ناقص 1 على 2 فوا هي ناقص 3 على 4 اي وناقص زائد هي ناقص ورد البال اي فوا اي هي اي كاري. اذا غتعطيك زائد جذر 3 على 4. 3 على 4 اي ناقص 3 على 4 اي كتمشي وكتبقى عندي 3 جذر 3 على 4 زائد هي 4 جذر مربع 3 على 4 اللي كيساوي جذر مربع 3. اذا ا بار فوا بي كيساوي جذر مربع 3. انا علاش كنقول؟ قلنا دائما الا عطاك تحقق 100% هذا السؤال عنده واحد الهدف هو اللي كيجي في الاسئله اللي وراه. في السؤال الثالث في المستوى العقدي المنسوب الى معلم متعلم من نظام او اي في. رد البال هذا المعلم اللي كيعطيك بعض المرات او
كيعطيك في التمرين وكتقول انت اي ما عندهاش اللاحق ديالها. بالنسبه لاي اللاحق ديالها هي واحد، بالنسبه لفي اللاحق ديالها هي اي. هي واحد وفي هي شنو اي. لذلك نعتبر النقط ا ذات لاحق ا، بي ذات لاحق بي، وسي ذات لاحق ابار. باردون هنا ابار. كتبين ان بي صورة النقطة ا بالتحالي اش الذي مركزه او مع تحديد نسبة تو. هنايا قلنا 100% هذا السؤال اللي يتحقق عنده واحد الهدف. وتبع معايا. اول حاجه اش غدير بعدا؟ خصك تكتب العلاقه اللي غادي توصل باش تبين انت تبغى في الوثائق لاش غتوصل. بي هي صوره ا بالتحالي الذي مركزه، يعني خصك تلقى او بي كيساوي ك فوا او ا. يعني شنو؟ بي موا او يساوي ك عامل ا موا او. يعني خصك تلقى بي كيساوي ك فوا. يعني هذه ديرها فاش في الوثائق باش تعرف لاش غتوصل. خصك توصل بي كيساوي ك فوا ا. ك هو شنو؟ هو النسبه. دابا غادي نرجع بي يساوي ك ا. كاين واحد العلاقه هنايا، فاش غنكتب؟ لدينا ا بار فوا بي إيكالا جذر مربع 3. إذا إلا بغيت تحيد بي، إلا بغيت تحيد هاد ا بار ضروري كدير في المرافق ديالها. فاش غنكتب؟ إذا ا هو ا بار في بي كيساوي جذر مربع 3 ا. ضربت هنا في ا وضربت هنايا في ا، ما درت حتى حاجه. غير نخلي بي وغنحسب ا بار. نعلم ان ا هو ا بار كيساوي شحال؟ هي جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 اي عامل جذر 3 على 2 ناقص 1 على 2 اي. اللي كيعطيني هو جذر 3 على 2 لو تو كاري ناقص 1 على 2 اي لو تو كاري. اذا ناقص مع ناقص غتعطيني ندير او كاري اللي كتعطيني 3 على 4، وهنايا زائد 1 على 4 اللي كتعطيني 4 على 4 هي 1. اي ان دابا هادي غنبلاصيها بواحد بي يساوي جذر مربع 3 واحد. شفتها؟ ممكن تجبدها من ليكسبونسيال اللي عاطينا عاطينا هي ليكسبونسيال اي بي على 6. اذا المعيار كيساوي 1. دائما ا بار اش كيعطيك؟ هو المعيار لو تو كاري، يعني 1 او كاري هو 1. سينو جي حسبها انت دير راسك ما عرفتش، جي حسب جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 اي وضربها 100% غتلقى 1. كيفاش غنكتب؟ ومنه عندنا بي موا او إيكالا راسين 3 عامل ا موا او تكافي او بي يساوي جذر مربع 3 او ا. اي ان بي هي صورة ا بتحاكي الذي مركزه او ونسبته هي جذر مربع 3. دائما إذا كانت تحقق 100% كنخدم بالسؤال هل تحقق عند واحد الهدف. السؤال اللي قبل المشكل اللي كيكون عندكم دائما كتخرج السؤال ولكن ما كتعرفش الهدف ديالو منين. ضروري في الاكزام ضروري ما كيمكن ليه يعطيك شي سؤال في الحساب الا ما عطيك البناء ديالو. دوك تما رد البال قرا التمرين مزيان. بقى عندنا السؤال الاولى، يعني نعتبر زاد لاحق النقطة ام وزاد بي لاحق النقطة ام صورة ام بالدوران ال الذي مركزه ا وزاوية بي على 2. هذا السؤال يعني في التتمة ديال الأسئلة غنديرهم في الفيديو الثاني باش ما نطولش عليكم. غنعاودو واش قلنا هنايا. دائما معلم الدرجة الثانية رد لها البال راه كتكون دايرتها سليم، يعني هناك حلين مترافقين. ضروري كيعطيك واحد الحل كيعطيك في التمرين. بحال هنايا عطاني جذر مربع 3 على 2 زائد 1 على 2 اي، عطاني في الاكسبونسيال اذا في ا يساوي الاكسبونسيال اي بي على 6. الا ما خرجت موالي الحل 100% عندكم شي خطا. هنا كملنا الجزء الاول، ما عندنا ان شاء الله في الجزء الثاني من الاعداد العقديه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الجزء الثاني عطاو اسئله اللي فيه الدوران وفيه كذلك بين انه معين وكذلك حدد قياس الزاويه. اول حاجه عطانا نعتبر زاد لاحق نقطه ان وزاد بريم لاحق نقطه ان بريم صوره ان بالدوران. الدوران المميزات ديالو كاينين بجوج، كاين المركز والزاويه. اما يقول لك اكتب زاد بريم ديال هاد الزاد او حدد الكتابه العقديه او حدد الشكل العقدي او التعبير العقدي. دائما عندهم نفس الصيغه ونفس الجمله. اش غنكتب؟ لدينا المركز هو ا والزاويه بي على جوج الذي يحول ان الى ان بريم. اذا تكافي ا ان يساوي ا ان بريم و ا ان بريم تساوي هي بي على جوج بي ترديد دو بي. يعني زاد بريم موا ا على زاد موا ا يساوي كوسينوس بي على جوج زائد سينوس بي على جوج. وكنعرفوا الكوس بي على جوج هو صفر والسينوس بي على جوج هي واحد. اذا واحد فوا اي هي اي. اذا تكافي ان زاد بريم موا ا يساوي اي عامل اي زائد موا ا. تكافي زاد بريم كيساوي اي فوا زاد ناقص اي فوا ا بلس ا اللي كتساوي زاد بريم يساوي اي فوا زاد زائد ا عامل واحد ناقص اي. وحنا كتبنا زاد بريم بدلالة زاد وبدلالة ا. ما قالكش حسب لان قالك اكتب بدلالات اشنو زاد و ا. قلنا العلاقه هي هذه. ديما نقرب البال فاش كنحسب هنايا ديما نخدم الاله الحاسبه ولكن خصك دير الراديان لان خدامين بالراديان. كوس بي على جوج هي صفر وسينوس بي على جوج هي واحد فوا اي هي اي. درت التناسب هذا ضربته هنايا ونشرت اي زاد موا اي ا بلس ا ونعمل ا هي واحد ناقص اي. حنا كملنا زاد بريم بدلاله زاد. في السؤال اللي وراه لتكن دي لاحق النقطه دي صوره سي بالدوران ام. هذا الدوران عندي بين ان دي يساوي ا زائد واحد وكذلك بين ان ا دال اي او شنو هذا السؤال جيم. ثم بين ان ا دال اي او شنو معين. نبداو السؤال الاول ديال باب. بين عندنا حاول نسحبوا هذا باش نكتبوا مورا لتكون دي لاحق النقطه. نعوض هنا لدينا دي صورة سي بالدوران ار. يعني أن زاد بريم كتعوضها ب وزاد كتعوضها ب إي. هي إي فوا سي فوا سي زائد أ عامل أ موا إي. أشنو هي العلاقة؟ هنا دي تكافي دي سي قلنا اللاحق ديالها هو أ بار زائد أ موا أ إي. لاحظ هنا إي و أ بار ناقص أ فوا إي بلس أ. هاد أ غنخليه لأن باغي أ. إذا 100% هاد إي أ بار ناقص أ إي 100% غنلقى يساوي واحد. يعني شنو؟ إي عامل أ بار ناقص أ زائد أ. أ بار هي جذر 3 على جوج ناقص 1 على جوج إي ناقص كيدخل على أ كامل هي جذر بمبع 3 على جوج زائد 1 على جوج إي. لأن باردون هي ناقص لأن دخلت ناقص كامل ناقص أ ناقص جذر بمبع 3 على جوج ناقص 1 على جوج إي زائد أ. هذا كيمشي مع هذا كيبقى عند الإي عامل ناقص 1 على جوج إي ناقص 1 على جوج إي هي ناقص إي زائد أ اللي كتساوي ناقص إي كاري زائد أ اللي كيساوي دي كيساوي 1 زائد أ. هنايا قالك بين أن دي كيساوي أ زائد 1 وفي السؤال اللي وراه قال لك بين أن أ دي إي أو معين. عندنا اللي كنلعبوا عليهم في الرباعيات اللي عندكم بزاف عندكم 4 الرباعيات متوازي الأضلاع معين مستطيل ومربع. فالمستطيل ولا في متوازي الأضلاع نكتب بصفة عامة باش تفهم أن متوازي الأضلاع أ ب س د يعني كتبين غير المتجه أ ب كيساوي المتجه د س يكفي. في المعين كتبين متوازي الأضلاع
أ بي س د كتبين متوازي الأضلاع، كتبين الضلعين المتحاديين متقايسين. أو كيكون ديجا عاطيك بلا هاد أ بي س ولا أ بي د كيكون عاطيك إما مثلث مساوي الساقين أو مثلث مساوي الأضلاع، يعني إما مساوي الساقين أو مساوي الأضلاع. مربع أ بي س د كتبين متوازي الأضلاع وكيكون ديجا عاطيك واحد المثلث أ بي د مثلث قائم الزاوية ومتساوي الساقين. بالنسبة للمستطيل كتبين كذلك بلا متوازي الأضلاع وكتبين واحد المثلث باغ اكزومبل أ بي س، يعني في المعطيات راه كيكون عندك المعطيات بلا قائم الزاوية. هنا اش قلنا بين أن أ بي إي أو معين. باش تبين معين ديما نرسمو باش ما يكونش عندك مشكل، باش تعرف غير لي بوان أ دي إي أو. اش غنبين؟ لنبين أن أ دي كيساوي أو إي، أ دي كيساوي أو إي، و إي راه عارفين اللاحق ديالها هي واحد. عندنا أ دي يساوي أو إي يعني أن أ دي زائد أ دي كيساوي هي دي موا وزائد أو إي كيساوي شنو؟ هي زائد إي اللي هي إي نديرها زائد إي ناقص زائد إي عاطي في التمرين هي واحد وزائد أو هي صفر. إذا عندنا دي، شوف بينا حسبنا دي موا أ كيساوي واحد، دابا خصنا نبين بلا أ دي كيساوي، عندنا نعلم أن حسب السؤال السابق هذا دي كيساوي واحد زائد أ تكافي، يعني دي موا أ يساوي واحد، أي أن هذا أو حسبناه زائد أ د واحد هو زائد أو إي، ومنه الرباعي أ دي إي أو متوازي الأضلاع. بينا يرفع متوازي الأضلاع، ولكن باش يكمل عندي معين خاص دوك الضلعين المتحاديين خصهم يكونوا متقايسين. غنكتب لنبين أن أو أ كيساوي أ د، ولا أو أ من الأحسن نبينو أو أ كيساوي أو إي. علاش؟ لأن أو اللاحق ديالها أنا كناخد المثل يكونوا غير متحاديين ولعب عليهم. أو أ شنو هو المعيار ديال أ موا أو. عندك المعيار أ وحسبنا لقينا واحد، ولكن نعاودو باش تفهم كيفاش كندير. عندك جذر مربع 3 على 2 زائد 1 على 2 إي. المعيار دائما جذر 3 على 2 لوتو أو كاري زائد 1 على 2 لوتو أو كاري، مكناخدش إي، يعني 3 على 4 زائد 1 على 4 هي جذر مربع 1 كيساوي 1. وبقى لنا دابا أو إي. أو إي هو اللاحق ديال زائد إي ناقص أو اللي هو يساوي 1 قيمة 1، ومنه عندنا أو أ يساوي أو إي، أي أن الرباعي أو ولا أ دي إي أو معين. يعني بينا شنو؟ بينا شرطين، الشرط ديال متوازي الأضلاع وديال الضلعين أن المتحاديين متقايسين. هنا رد البال، بالنسبة للمربع كنبين مثلث قائم الزاوية ومساوي الساقين. بالنسبة للمستطيل كنبين شنو؟ كنبين بلا غير مثلث قائم الزاوية، ولكن في دوك 4 الرباعيات
ضروري كنبين متوازي الاضلاع. متوازي الاضلاع باين كان في مربع معين وسطي كتبين متوازي الاضلاع. بقى عندنا السؤال خامس الف. خامسا الف اش عندنا؟ قال لك تحقق من ان د ناقص ب كيساوي جذر 3 ناقص 1 على 2 عامل 1 ناقص. حنا غنتحققوا اش عندنا؟ لدينا عندنا د كيساوي حسب السؤال السابق ان ا زائد 1. نحسبوه ا عندنا جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 اي زائد 1. وعندنا ب هي شنو؟ عندنا في التمرين هي 3 على 2 زائد اي جذر 3 ولا جذر 3 على 2 اي. هنا غنمشي ندير د ناقص ب تساوي جذر 3 على 2 زائد 1 على 2 اي زائد 1 ناقص 3 على 2 ناقص جذر 3 على 2 اي. شحال يساوي عندي؟ جذر 3 نحسبو بعدا الأعداد. 1 ناقص 3 على 2 شحال؟ هي ناقص 1 على 2. 1 ناقص 3 على 2 هي ناقص 1 على 2 ناقص جذر من بعد 3 على 2. كاين هنايا جذر 3 ناقص 1 على 2 عامل، يعني 100% كاين واحد العامل مشترك بينهم. لاحظ هذا مع هذا غنمشي نعملو مع هذا وهذا نعمل مع هذا، ولا العكس. عندك جذر 3 على 2 عامل كيبقى عندي 1 وهنا كيبقى عندي ناقص اي. هنا غنعمل بناقص 1 على 2 غادي يبقى عندي 1 وهنا غادي يبقى عندي ناقص اي. هنايا ولا عندي جذر 3 على 2 ناقص 1 على 2 عامل مشترك هو 1 ناقص اي اللي كتساوي جذر 3 ناقص 1 على 2 عامل 1 ناقص اي كامل. فاش كنقول لك تحقق 100% عند واحد الهدف السؤال اللي وراه اش قال لك؟ قال لنا بالله اكتب واحد، قال ثم استنتج عمده للعدد د ناقص ب. عمده للعدد د ناقص ب. شنو هو العمده؟ هو لاغيمون. اش غتكتب هنا؟ لنستنتج ان عمده عمدة د ناقص ب. د ناقص ب نعلم أن د ناقص ب تساوي جذر 3 ناقص 1 على 2 عامل 1 ناقص. هنا قال لك لاغيمون هو العمدة د ناقص ب هو لاغيمون ديال جذر 3 ناقص 1 على 2 عامل 1 ناقص اي. دائما الضرب قال لي زارغيمون كيولي الجمع. لاغيمون ديال جذر 3 ناقص 1 على 2 زائد لاغيمون ديال 1 موان اي بيتر ديال 2 بي. نعلم ان جذر 3 ناقص 1 على 2 اكبر قطعه من زيرو. اذا لاغيمون تاع جذر 3 ناقص 1 على 2 هو زيرو. إلا كان العدد موجب قطعا لاغيمون ديالو هو زيرو. إلا كان العدد سالب لاغيمون ديالو هو بي. إلا كان عندك عدد تخيلي صافي لاغيمون إلا كان ألفا إي. إلا كان ألفا موجب لاغيمون ديالو بي على 2. إلا كان ألفا سالب لاغيمون ديالو ناقص بي على 2. ومنه كيبقى عندي لاغيمون ديال ديال دي ناقص بي هو لاغيمون ديال 1 موان اي. غنمشيو نكتبو على الشكل المثلثي 1 موان اي. نعلم ان 1 موان اي يقال جذر مربع 2. شنو هو جذر مربع 2؟ هو المعيار ديال هذا عامل 1 على جذر مربع 2 ناقص اي 1 على جذر مربع 2 اللي كيعطيني جذر مربع 2 عامل جذر 2 على 2 ناقص جذر مربع 2 على 2 اي اللي هو جذر مربع 2
عامل كوسينوس بي على 4 ناقص إي سينوس بي على 4. ولكن حنا كنبغيو في الشكل المثلثي تكون بلوس. الكوس هنايا هذا عدد موجب والسينوس هنايا هذا سالب، إذا غيتخرج ناقص ألفا، يعني كوسينوس ناقص بي على 4 زائد إي سينوس ناقص بي على 4. فحنا هنا بغينا غا شنو العمدة. إذا ومنه لارغيمون ديال دي ناقص بي هو ناقص بي على 4 بي ترديد دو بي. حنا كملنا الشكل المثلثي جبناه بواحد ناقص إي. الشكل المثلثي عاد خديت هو كيتم غير بالعمدة اللي هو ناقص بي على 4. بقى عندنا اكتب على الشكل المثلثي واحد ناقص بي، واحد ناقص بي جيم. نكتب على الشكل المثلثي واحد ناقص بي. واحد ناقص بي عندنا هي 3 على 2 ناقص كيدخل عليهم 2 ناقص جذر 3 على 2 إي اللي كيعطيني ناقص 1 على 2 ناقص إي جذر 3 على 2. عندنا شكون كيعطيني 1 على 2 في الكوس هو ناقص كوسينوس بي على 3، وهنا هي سينوس بي على 3. لاحظوا عندي ناقص إلا كان عندي ناقص كتولي كوسينوس بي زائد بي على 3 زائد إي سينوس بي على 3، وكيولي عندك زائد بي، وكيولي عندنا هي كوسينوس 4 بي على 3 زائد إي سينوس 4 بي على 3. إذا هذا هو الشكل المثلثي ديال أ موان بي. آخر سؤال جيم يستنتج قياس